Hola chicos, ¿cómo están? ارجع لكم الكرتاجو. الكرتاجو اليوم ماشي يوريكم اسوام الخضرة، راهو في ال supermarché، خاطر في الاسواق ارخص. هاي نبداو باسوام الدلاع. هاي يا ميمتي يا ميمتي، ترشق ترشيق. ب 98 فرنك الكيلو، كيلو الدلاع ب 98 فرنك. اوه شيء كبير برجولية. لا حتى هاي يا ميمتي، هاي يا سيدي. هوني ياي، خلينا نزيدو نمشيو. هوني عندنا البطيخ. البطيخ خويا ب 1980. ال piña الاناناس ب 4280. سلعة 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 يا بابا، والريحة متاعو تفتق. البابايا الباباي الكيلو متاعو ب 3480 يا صاحبي، شيء كبير وبرا. هذا بايرة للكرشة، اللي كرشو توجعو ياكل الباباي يا صاحبي. ال aguacate الافوكادو 5690. البطاطا ب 4000. البطاطا ما عادش بيها غليت، 3990 غليت البطاطا هوني. هاي عندك الثوم، ثوم هم يتباعوا هوني. عندك الثوم ب 4900. هاي بابا. وهوني في المكسيك يبيعوا حاجة اللي ما فماش في تونس. هاي يا صاحبي ال nopal، هذا يتسمى ال nopal، احنا غادي عندنا الظلف. الظلف في تونس يتسمى الظلف، هوني ياكلوا الظلف يا صاحبي. مالا شنو يا صاحبي، في منافع مش normal، في منافع غير عادية. تنجم تشري حتى paquet هكايا، هذا يجي grillé asado، grillé يحطوا عليه هوني الفخوماج، ولا يتقطع في السلطة يصمتوه. هذا يجي مصموط ولا grillé. شيء كبير، ذقته عجبني برجولية. يا صاحبي، ها شوف هذا شنو هذا؟ هذا الفجل يا صاحبي، الفجل ب 3690. باهي باهي، هاكا كل مرة نصور لكم حاجة سوم وانتم شوفوا عينكم ميزانكم. اجي نصور لكم هوني عندهم هذوما، هذه طماطم اخضر، هذوما يعملوا بها صوص خضراء، يحطوا فيها شوية ثوم ويحطوا ال cilantro. Cómo se llama ال cilantro en árabe؟ Híjole. ثوم، شوية بصل، ملح وفلفل أكحل، حطوهم في الخلاطة، وفلفل، فلفل حار، ويخلطوهم الكل، فهمت شي؟ وبعد يحطوه شوية هكا يطيب شوية على الغاز. تنجم تحطو هكاكا directement من الخلاطة، تاكل هكاكا، تحطه مع اللحم ولا تحطه مع العظام ولا حاجة كيما هكا، فهمت شي؟ وفما عباد يحطوه يغلي شوية، يطيب شوية. يبيعوا هذا ب 4700 الكيلو. هوني عندنا الطماطم، الطماطم غالي، الطماطم ب 4200. عندنا الطماطم، عندنا البصل، البصل ب 1980. هاوكا cebolla، cebolla blanca. هاوكم اسوام صاحبي، اسوام اسوام. المرة الجاية تو نزيد نصور لكم برشا برشا اسوام، وشوفوا انتم اعملوا comparaison بين الاسوام اللي في المكسيك والاسوام في تونس، واكتبوا لي في les commentaires. ما تنساوش، ما تنساوش اكتبوا لي في les commentaires. حطوا هيك ال like. يا سيدي، السناريا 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 سيدي ب1490. البطاطا الجويدة هذه ب4200. القرفالة، يا ميمتي على القرفالة. لا هذه مش بيه، هذه قرفالة ما تتاكلش هذه. الفلفل، فلفل بكل انواعه. هذا الفلفل ريتو، هذا احر فلفل هوني في المكسيك، يقتل. سيدي عندكم هوني العنب، العنب هذا يا سيدي ب4980. العنب هذايا ب11400. العنب هذايا ب9490. هوني هذايا خوخ 9400. هذا يا بابا بابا بيحسر على هذا. هذايا الكرموس 9200. 9200. ليجو هذايا باهي، هذا مش ناخو كعبة من الفريز 7200. 7200. سنيد قات، سنيد قات. الكيوي ب12000 ب13000، 13000 الكيلو. هذه شو اسمها هذه؟ نسيتها هذه، انا نعرفها بالاسبانية ciruela، ciruela roja. هذه العوينة، احنا نقولوا لها العوينة في تونس. هذه الكوكو، هذه الكوكو باهي، هذا سمح ياسر. الكوكو ب4200 الكيلو. هاكا كل مرة نصور لكم حاجة. هاي الولادي، جينا لاخر الفيديو، ما تنسوناش بهاك ال like العزيز الغالي وهاك ال commentaire البنين، فهمت شي؟ تو كل مرة نصور لكم الاسوام، فمشي ما يرخف بيكم الحال ويحنوا عليكم المسؤولين ويرخصوا في الاسوام ان شاء الله. هيا الحلقة الجاية تو نصور لكم ال queso، كل ما هو فروماج وجوتا هيا صح، هيا خويا، هيا الولادة، ما تنساوش هاك ال commentaire. OK، buenas tardes. هيا نخليكم توي ونشوفوكم الفيديو الجاي. الفيديو الجاي فيديو عالمي برجولية.